السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البنات دايما نجيكم بالجديد. رانا في المغازا بيت، مغازا بيت راهي دايرة solde العالمية، ما شاء الله ما شاء الله روعه. يعني اللي يحتاج اي حاجة ويحوس على الجودة يروح ما عليه غير مغازا بيت. صراحة انا دائما نتقدى منها البيت نتاعي لداري او les chambres. شوفوا البنات هذو les chambres à coucher ما شاء الله تاع يعني الابوين، تصلح هكا تهبل. و l'armoire تاعها البنات راني حليتها وشفتها واسعة كبيرة بحال ال dressing، يعني فيها كلشي. البرومو دايرين حتى في les matelas. بنتي لازم تطلع ولازم تحضر كما كنت تشوفوا. لهنا وقلت لكم les matelas كذلك اللي يحتاج. انا نوري لكم يعني الحوايج اللي راهم دايرين فيهم ال solde، خاطر ما كل واحد واش يحتاج. كاين يحتاج les matelas، كاين يحتاج les fauteuils، اللي يحتاج les chambres، الماعن، اي حاجة، الاثاث يعني الخاص بالبيت، الغسالات كما كنتم تشوفوا، اي حاجة عليها البلاكه حمراء ولا صفراء تلقاو فيها تخفيضات كما هذو. مثلا دايرين فيهم 10%، كاين 50%، كل حاجة كيفاش. انا كنت قاصده لهنا رايحة نشوف les plaques تاع الغاز. انا عندي تاع تريسيتي، بما انها تريسيتي غلات عندنا هنا في فرنسا حبيت نقتصد وندير وحده تاع غاز، mais الثمن ما همش دايرين فيهم برومو، ما همش مصولدين فيهم. بالاخص هذه النوعية عجبتني ياسر وثقيله وعملية وتصلح ما شاء الله، يعني تقدر تشد معاك الوقت. بصح مازال ما خفضوش فيها وكل شيء، الثمن تاعها زايد ياسر، راهي فوق 300 euros. mais معليش ما كتبتش، قلت خليني نشوف مغازه واحدة اخرى. كاينين يعني هي بزاف les magasins اللي يبيعوا هكا les plaques تاع الغاز والتريسيتي. هذو الكوزينات عندهم مطابخ جاهزين، غادي حاجة يعني كي تشري يركبوا لك هما ولا تركبي وحدك. tables هذو دايرين les tables تاع la cuisine، salle à manger، petites tables، grandes، كيما تحبي، وفيهم toutes les couleurs، ال bois كاين تاع الحديد. سمحوا لي الا سمعتوا حاجة مش هذيك هي. المهم البنات راهي بنتي حدا، يعني ندير في المونتاج التسجيل ما عنديش كي ندير، صافي راهي تقرا غير ساعة كما قلت لكم في l'école. هنا شوفوا هذه la table عندها قجر هذا serré. كاينين les tables كما كنتوا تشوفوا فيهم متنوعين، عندهم الكراسي حاطينهم بجهة، كل طابله يعني تنسقي لها الكرسي اللي حبيتي نتيا. المهم نديكم ال côté واحد اخر كل ساعة ونديكم. هذو les canapés لهنايا، les sommiers، عندهم كل شيء ما شاء الله، مدايرين solde تقريبا. تعجبني في ال solde تاعها خاطر شريت عليهم aspirateur، ventilateur، يعني كيما ال climatiseur تجيب لك الهواء بارد. هذوك تقريبا في العام اللي فات كامل شريتهم الصولد من عندهم، وكذلك شريت من عندهم تلفاز. وكي عدت يعني client عندهم وتشري من عندهم دائما، ومثلا يديروا لك واحد la carte يديروها لك هما، تجيبي لهم واحد الوراقي يعني تاع les impôts ولا ما نعرف شنو اللي يطلبوا فيك. l'essentiel كاين وراقي حتى نسقسي يعني راجلي ان شاء الله مرة اخرى ونقول لكم عليهم. يطلبوا فيك وراقي برك تجيبيهم لهم ويديروا لكم هذاك واحد la carte تعودي تسلكي على 10 خطرات، يعني ما نسلكوش هذاك ال prix. مثلا يعود prix فوق 1000 اورو ولا حاجة ما تقدريش تسلكي على دفعه واحدة، اكيد تمشي على حسب الشهرية تاعك وال salaire تاعك. قلت لكم تسلكوا على 10 مرات كل شهر، يعني ينحوا لكم شوية، كل شهر ينحوا لكم شوية حتى ما تفيقيش تلقاي هذيك الحاجة سلكت. impossible يعني باه تشري chambre ولا تشري تلفاز غالي ولا كذا تشري تسلكي على دفعه واحدة. كاين اللي يشرو على دفعه واحدة، هذوك مبينين les riches وكل شيء، الناس اللي salaire تاعهم طالع، ما اللي يعود شوية moyen ما يقدرش يلحق كل شيء للدار وهذه وهذه. مدايرين لكم هما مساعدة هذه تاع واحد la carte تخدميها مع عندهم وتسلكي على 10 مرات، بصح بشرط تكوني خدامه، يعني جيبي لهم الضمان بلي راكي خدامه وراكي مسوريه في الخدمة نتاعك، يعني embauchée. هذه هي باش يقبلوا لك la carte. اما واحد مش خدام وكل شيء مثلا يسلك غير في المساعدات راه ما يخدمولوش الكارطه هذيك. غير défaut واحد اللي ما نشتيش في الاسرة، مثلا كي يكون السرير هابط ياسر يعني قريب من الارض، منين يدخلوا تحته الحوايج تلقي صعوبة باش تجبدي ولا تسيقي تنيطوايي تحته. انا دائما شتي تلفي الاخر، سمحوا لي، السرير يكون شوي مرتفع كيما هذا الموديل هكا عنده رجلين، سواء الخزانة مثلا la table هذه coiffeuse ولا تكون مرتفعة شوية. انا من النوع هكا، وكل واحد كيفاش اختيار تاعو. كنصيحه كذلك يعني كاين اللي راح يشرو ويحتاروا مثلا كيفاش يعجبهم واحد الموديل من بعد يقدروا يحصلوا في الاختيار. هذه هي البنات، هذه ال chambre الصراحة حمقتني، الموديل تاعها هايل روعه. شفت surtout هذوك les coiffeuses منه la table chevet محطوطين منه. Table de nuit مهزوزين مرفوعين على الارض. هنا كاينين les bureaux، يعني الوليدات ولا اللي رجالهم خدامين في ال domaine كيما هكا تاع الدراسة ولا كذا. شوفوا روعه روعه، مسهلين عليهم كل شيء، دايرين حتى les bureaux فوقهم الاضاءة، يعني هذه حاجة لاصقه فيها، كراسي مريحين، كاينين حوايج مصولدين فيهم، كاينين كراسات حتى هما مصولدين فيهم. هذا الكراسة تاع الروض البنات، والله ما كرهت يكونوا عندي انايا صراحة، ظهري راه هلكني وندور في الكوزينة، مع الكوزينة محلولة على الصاله، نقعد غير فوق ونجري بالروض. هذه هي نص القضية نخدمها عليه. البنات جينا الفوتيات يا البنات، انا اللي محمقيني الفوتيات تاعهم. شوفوا شوفوا على الفخامة والضخامه، les tables تاعهم روعه، شيك، كل شيء شيك. ما كرهتش يكون عندي fauteuil صراحة، توحشت ال fauteuil تاعي. قبل كان عندي fauteuil، من بعد درت salon marocain. هو ال salon marocain شوفوا عملي مليح، يعني الجودة كل شيء فيه مزيان، حتى القعدة والرقده تقدري ترقدي فيه. mais بصح يعني غير كي تجي تنظفي الصراحة تتهلكي تتهلكي. انا الشيء اللي زاد كمل على ظهري هو الثقل تاع الصالون. ما كرهتش يكون عندي fauteuil نضربه غير برجلي يمشي. الصراحة كان عندي fauteuil قبل، كنت غير ساهل في التنظيف، ثم ثم ندور نظف تحته. اما salon marocain على الاقل فوق سمانه ولا فوق سمانتين باش تحركيه، يعني مع واحدة هكا ظهرها ضرها وكل شيء، ما تقدرش كل يوم تكنس تحت وتنظف. هذه هي البنات، برك حبيت نعطيكم كنصيحه. حتى هما شوفوا ال cafetière لهنا راهم صولدين فيهم البنات. واش نقول لكم، يعني prix طايح طايح طايح، اللي ما يشريش في ال solde غير ما كان يروح يشري وقت اللي يكون ال prix طالع. عندهم حوايج ما شاء الله، قلت لكم مثلا les robots هذو، les bras mixeurs، شوفوا البنات راهم صولدين فيهم. هذا ال mixeur راه كان يدير 46 اورو وحاجه، يعني قريب 47 اورو ولا 28 اورو، راه طايح منه النص تقريبا يا البنات. روعه روعه تقريب، قلت لكم ما شاء الله الجودة تاعهم ثاني كامل مليحة. يحطوا غير هذيك Moulinex، سامسونج، كما راكم تشوفوا ياسر حوايج هكا يحطوهم. قلت لكم ماركة هذه ال friteuse يا البنات روعه. شوفوا هذا الموديل اللي خرج جديد، هو ال dernier من ورا هذيك اللي عندهم اليدين، دير 159 اورو. هادو les micro-ondes كامل فيهم، حتى ال four من هيه، ال four الصغار، روعة صراحة. حوايجهم هم مصولدين فيهم. شوفوا les plaques، كاين اللي حاطين قدامهم plaque هم مصولدين، هادو اللي ما حاطينش قدامهم يعني مش مصولدين. اما هذا راه قلت لكم يدير 139 اورو. وهنا غرف الاولاد، بما اني قبل كنت نشرح لكم على la carte تاع المغازة، كاينين nouvelle collection دخلوهم، مثلا les chambres هذو تاع الوليدات دخلوهم جداد. بما اني شريت انا لبناتي الاسرة من هنا، يعني عارفه وشنو هو الجديد والقديم. الاسرة هذو كما تاع بناتي تقريب. المهم هنا وصلنا لاخر الفيديو، نقول لكم شكرا شكرا على المتابعه، ونقول لكم j'aime و partage فضلا وليس امرا. مع السلامه.